السلام عليكم حبايبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. طبعا جينا قبل فترة وقالوا لنا وين موجود الترامبولين مال القفز، فحبينا نسوي لكم الجزء الثاني اليوم. هسه احنا بدايتنا، هسه احنا بالمول. شوف شو اسمه هذا؟ مول. من جيم تعرف اسمه. قصبتك. هسه باعوا راح نطوب وراح نبلش هناك وياكم التصوير. خوش حبايبي؟ نسوي لكم حركات وكذا. بس طبينا جوا وراح نصعد للقاعة ونشوفكم. بس قولوا شلون نطور مو؟ خلينا نضرب العشاء ونروح. لا انا كم بلقلق. يلا على بدي كم بلقلق زينة. طبعا هسه يلا وصلنا القاعة. هذا عموري، عمر فلايزور، تعالوا خلينا نطوف. يلا صوب الحمام مالتك. طبعا مو تضحكون عليه. انا اخر يوم جد قبضت يدي صارت تقرا قبل صار هيك. الاخر اول تصوير بالفلايزون صورنا. خلي احمد ربه ومصطفى اجى القاعة فارغة، لو جاي قبلها كانت مدروسة عالم. تعال تعال تعال. يخاف يخاف يخاف. لا والنبي ما هو جرب هذا. تعال تعال شوف هذا حمود العلم الكابتن مالتنا غالي حمودي. احلى متابعه ود فيديوهاتكم ود. تحبي تقولي للمشتركين؟ قولي ما احبكم. فيديوهاتكم فدي. بوسيني يلا. بابا سلم بسرعة. علي تعالي باي. بما اني اشقر تروحون تزوجها تجيب لي هيك بنوته؟ نوب زعلانة شو تقول حمود؟ مرتي لك هاي مرتي. هذا ضربها بالطوبه واهلها ما يدرون بيها. اللي يشوف الفيديو اهلها هذا ضربها. اللهم بقينا على الاعمال الصالحة. هذول المتابعين بس يقمصون. مات متت خوي؟ متت متت. الشعار طبعا شوف. قمنا عمودي. عمودي متت. مصطفى اريدك. حبايبي لهنا لو خلصنا راح نختم ولا بعدنا ما لهنا لو راح ننهي ماشي؟ باي قولوا باي باي. باي باي.